قبل لا يبدأ الفيديو يا أصدقائي، سويت giveaway فيديو تشكر 50 مشترك على intro 3D، المشتركين 10 ولحد الآن اشتركوا 5. فيا صديقي، إذا تريد تشترك يعني بال giveaway، يعني هذا آخر فيديو، وراها راح أحط السحب لأن 5 شاركوا. اكتب عشاق الأنمي، ومن هاي العين قبل هاي العين راح أسوي لك intro يخبل على اسم قناتك، ويجيك برسالة أو يجيك يعني تجيك على، يعني تجينا على الانستغرام، ويعني الرابح وهاي يعني بعدين احنا نرتبها. ف yep، خليكم ويا المقطع. السلام عليكم شباب، اخوكم احمد من قناة احمد Games 360. رجعنا لكم بحلقة جديدة من server Station Craft. okay اصدقائي، وبهاي الحلقة راح نشوفكم هواي شغلات جديدة ورهيبة، واتمنى تعذرونا عن القطعة اللي صارت، مو بسبب اي شيء ولا اريد اترك القناة، بس الضغوط مال الدراسة يعني كلش تعبتنا، يعني تخلص يعني. ف okay اصدقائي، ما علينا. اليوم حلقة جديدة ومتحمسين كلش لان هواي هواي سوينا شغلات بال server. okay، هسه اشوفكم اياها وحدة وحدة. هسه نفس ما تشوفون هذه ال server، ما ادري منين ابدي لكم، ما ادري يعني منين. خلينا نبدا من البداية، من اول مشروع اللي يعني سويته انا. okay يا اصدقاء، نفس ما تشوفون هذا الجسر نفسه، هاي الصعدة نفسها، هم ما تغير شي بيها. عندك هنا بهيج شجرة. نعم، هذا التصميم الخاص، ما اخذته من اي واحد او نقول استعرته من اي واحد، تصميم الخاص اللي انا سويته هسه. يعني انا سويته بوحدي. نصعد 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 نصعد. okay اصدقائي، نفس ما تشوفون، هنا أنا 4 اعمدة بس، خلينا نسد هذا، يعني نكسر هذا، وقع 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 وقع. okay، ما علينا. نفس ما تشوفون هاي السقفية شلون مرتبة، يعني هاي الشغلات الحلوة. هاي من هنا جامعة، يعني شوف من هنا على راحتك. ف okay، ما علينا، نكمل. خلينا ننزل، بس ننزل، اوب اوب اوب، انزل. ايه، نزلنا. okay، طبعا هسه يعني نجيهن وحدة وحدة. طبعا هسه هذا المخزن اشتعل ابو ابوه، ما ظل creeper ما طباله ما هاي. نفس ما تشوفون، هواي يعني شغلات طبت له، وهو نفسه يعني ما تغير بيه شي، بس بعد ما راح نحتاجه لان صارت يعني شغلات حلوة بال server، كلش كلش يعني حلوة. ف okay، نجيهن وحدة وحدة. هسه عندك هسه هاي خلصنا منها، اوبا وينها؟ عندك هسه خلصنا منها. نجي للهليكوبتر، اكثر شي تعبنا بال server، يعني بصراحة كلش تعبنا، يعني كلش كلش يعني كلش تعبنا من، يعني تعبنا مو من اي ناحية ولا التصميم، من ناحية ال iron. يا ابويا، شوفوا المراوح كلها من ال trapdoor ال iron. ف yep، من ناحية التصميم، لأن يعني كله يعني هو iron. شوفون نفس ما تشوفون هنا بلوكات iron، بلوكات iron هنا، هنا يعني الطيار اللي يقعد هنا، هنا وهنا، قصفه وجيبه. ف okay، هسه نجي للبيوت اللي صارت هنا. فهسه هذا شوفتكم اياه، بس خل شويه خليه يروح ال lag، وحليت مشكلة ال lag. هسه ال lag كلش خفان، يعني شويه بسبب برنامج التصوير. okay، هسه نجي، نفس ما شفتوا هاي الشوارع 5 بلوكات عرفن. هنا نجي لهذا البيت. هذا البيت طبعا بيت صديقي علاوي، دخل ويانا بال server وبنى بيته. ايه يا شباب، نكمل. بس صار شوية خطأ فني. شوفوا نفس ما تشوفون هذه، يا شوفوا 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 ال lag، شوفوا ال lag صاير عندي. طبعا هاي شوفوا هاي كلها جاي تنذب الغراض، شوفوا هاي كلها بسبب ال lag، lag. ايه هاك شوف lag باع lag، شوف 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 الغراض بواحد تنذب. يا خرا، شنو هذا؟ الو، احل المشكلة وارجع. okay، حليت المشكلة. فهذا بيت عليه اسير، تصميم جدا جدا حلو وما يكلف. واذا تريدون اسوي الشرح عنه شلون سويته، بس قولوا لي بالتعليقات. طبعا هذا البيت من جوا بسيط كلش هنا، وهذا من فوق هيك، يعني صناديق وهاي وترتيبات. هاي ناقصة خشبة، okay ما علينا. هنا صار شي كلش حلو. لو نكسر، اكو اعظم من ال server، لو نكسر هنا راح نلقى قزازة، رجعها، ما لنا غرض بي، ما لنا. شلون؟ اصبر، هذا خطأ فني هنا، بس خلينا نصلحه هسه. هاي هنا، هاي هنا، وين ال lever؟ والله ذاك ال lever، فلازم يكسر هاي. ايه، بس اصبر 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 اصبر. هذه ال lever، افتح، عافية. okay يا شباب، نفس ما تشوفون المخزن السري جوا القاع. كنا سوينا مخازن سرية جوا القاع. بيتي، بيت محمد الملك اللي صورت وياه، ما ادري كم حلقة، يمكن حلقة واحدة، ايه حلقة واحدة صورت وياه يعني بال server عضو. طبعا احنا انا اقول لكم كم عضو صورنا. طبعا هاي ال fake مال اللافا وال ترتيبها، هاي انا سويتها كلها. عندك هاي هم انا سويتها، وهو يعني عليه بس الشكل وانا اثثت له. هنا أنا فراشه عمدي ينام، وهنا أنا شوفوا سوى، بس بعد ما مكمله ترى. يعني لجوا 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 لجوا. okay، وصلنا هنا. أنا هم سوى، قال راح اسوي هنا هم مخزن سري بعد، حطيت لك. okay ما علينا. شوفوا حتى بعد ما مخل، يعني ما مخلصه وما مرتب. شوفوا هم ينزل لجوا بعدين، وهم يسوي له سري هم جو القاع. طبعا هنا الطبقة مال ال diamond، يعني انت مسوي لك مخزن خوب، اخذت لك diamond يا اخي، والله حلوة. اصبر، ايه، اصعد اصعد اصعد، ايه كفو. okay هسه نرجع، لما ارجع وارجع لكم. okay يا شباب نكمل. طبعا هنا نجي، هنا صارت عدة بيوت. طبعا هسه هذا خلصنا منه، بيت علاوي. هسه هذا عرفنا بيت علاوي والهليكوبتر. نجي لهذا، طبعا هذا بيتي، هذا جاي تشوفونه قدامكم، شوفتكم مواده بالحلقة الرابعة، اي بالحلقة الرابعة. هذا بيته. طبعا ندخل البيت هسه ونشوفكم شنو شكو ماكو بيه. هسه هاي هنا نافورة وحول سياج، العفو، هاي خشبتين فاور. okay، طبعا هنا الحصان اللي قوضته بالحلقة الرابعة، نعم سويت له هاي الحظيرة الصغيرة، ويعني هاي سويتها عن ترتيبات وهاي. ف yep، ندخل هسه للبيت. شوف هذا الباب مالته، شوف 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 ال like، شوف شوف وين، شوف شوف شنو برنامج تصوير هذا. okay، طبعا هذا الطابق الجوا، طبعا هو طابقين ينقسم وببلكونه. هذا الطابق الجوا نفس ما تشوفون، هذا طابق الجوا، هاي الفيكه مال قصب السكر عند تغطي الدرج. وهذا الطابق الثاني عنده هنا مال شو يسمونها، مال هاي التطوير. وهاي هنا ثلاث اسرة، وهذا الديكور مالتين، والسقف مال الطابق الثاني القزاز. من هذا البيبان تطلع للبلكونة، هاي البلكونة قدامكم. هسه نرجع نرجع نرجع، خوش. هسه وهنا انا هسه راح تقولوا لي يا اصدقائي: انت احمد مو قلت بالمخزن مال علاوي كنا سوينا مخزن سري؟ وين المخزن مالتك؟ لو تروحون لهنا، خوش، وتدوسون هذا ال lever راح ينفتح طريق من هنا. طبعا هذا اللافا من هنا الانارات، نفس ما تشوفون المخزن السري. ما طبعا الاضاءة هنا من اللافا، بلوكتين جو القاع وتحط لافا. وهنا هم خط مال لافا. هاي هنا شو يسمونه، مو البستون، المهم يا piston، cobblestone، ما ادري شنو، ينقلب هيجي وصناديق. هسه عندك هنا هذا اخذته من زومبي، كنت حاطه على ال normal. هذا السيف، اي كنت حاطه على ال normal واجيت قتلته واعطاني هذا السيف حتى ناقص دمه. وهذا الصندوق بي iron، بس هذا بي، وهذا بي الاكل. شوفوا حتى انا عندي اكل. طبعا راح تقول هذا من الاكل، الجزر هذا كله، هسه راح اقول لكم منين. هذا هنا الخشب، كل انواع الخشب موجودة عندي هنا. هذا ال cobblestone، وهذا الشغلات الفيطية، يعني نسميهن، يعني ما نحتاجهن، هنا كلهم موجودات. هذا القزاز هنا، هذا هنا عندك ال sand، وهنا عندك الشمع. فوق وعندك هاي النافورة مال البراكين. للأمانة أخذتها من هيرو مان، عضو server عراقي كرافت، أخذتها منها، بس مو نفس تصميمها، لأن تصميمه هو من شو يسمونه، والله ما نسيت اسمه، والله العظيم نسيت اسمه يا أخي. شو يسمونه، يعني انساه، شو اسمه، شو يسمونه، مو lapis، هذا ال block نجيبها الكوارتز، من الكوارتز ذيك. و yep، هذا بيتي نفس ما تشوفون قدامكم، هذا كله شوفتكم اياه. هسه نروح لهذا القصر العملاق الطيح حظ حظنا الا كملناه وسويناه. نعم يا اصدقاء، هذا بيت صديقي محمد الملك، لان يعني جازينا تعب، لان تعب هواي ويانا. شوفوا نفس ما تشوفون، هذا يا بيته، عبارة عن مو بيت، يعني قصر، قصر وبالسيرفر، ويعني بنفتخر هيك بيت بالسيرفر، يعني كلش حلو بيته. ندخل من هنا. طبعا هذا ال lag صاير من بداية السيرفر لهسه. يا اخي افتح افتح افتح، شوف ما يفتح هذا الباب. يلا خلص، هو بيت محمد مسكون، مسكون. نفس ما تشوفون هاي الدنق هنا، شلون الدنق، وهنا درجة طلعت للطابق الثاني. خلنا نركب بيه، ادري قطار هو او مو قطار. نفس ما تشوفون هذا الطابق الثاني، وهاي البلكونات، طبعا بس هاي البلكونات تصعد بيها، وهاي هم بلكونات من تجي لها وتصعد بيها. okay، ما علينا. هسه نجي من نسوي هيجي، نسوي ال lever يفتح المخزن السري، نطوف المخزن السري، نشوفه نشوفه نشوفه. نفس ما تشوفون هذا المخزن السري مال الخاص بمحمد، هذه كله. طبعا هاي الحلقة راح تصير قصيرة لان ما راح نبدي بيها شي. هاي يعني الاشياء الخاصة بمحمد. ها شنو هي؟ طلعت الفضايح، what؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ يلا بالله، هسه محمد شلون نطلع؟ اوب اوب اوب، شوف اسوي لك اياها، انا ما اخربها لك. شوف، خلينا نصعد. ف okay، ها شنو؟ ف okay يا اصدقائي، هسه ها شنو هاي؟ اي، فهسه بعد لنا بيتين، بيت ال Enderman والبيت مال مصطفى Game Over انخمط، بس على طابق واحد. okay، هسه نروح طبعا بالحلقة الجاية نسوي بوابة ال Nether، بس ندخل لل Nether ما ادري لو الحلقة 13، ما ادري ايش قد، يعني نحن يعني حسب ما نوصل، يعني احنا بسيوفنا وهاي، احنا بعدنا الان هسه ما مطورين diamond، بعدنا ما لقينا، وال Nether يراد له موارد دق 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 هيك، يعني لان كلش خطر ولازم نروح لقلعة ال Nether وهاي يعني سوالف. ف okay، هسه هنا هذا بيتي، وذاك بيت علاوي، ورا بيت علاوي هم بيت. طبعا هذا المشروع بعده ما كامل، نعم بعده ما كامل، بس شوفوا هذا يصير البرنامج تصوير مال منين. ف okay، احسن من ما لاقي حظ حظنا. okay، هسه هذا المشروع ما كامل بعده، وشوفتكم بيتي، وهسه نجي للمزرعة. okay، نجي للمزرعة، نكسر بيها نكسر بيها نكسر، قبل كل فوق قبل ما نشوف. خوش، هسه هاي المزرعة على ما اتذكر الطول مالتها 30 والعرض مالتها 20. شوف شوف ال lag، شوف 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 يا lag، ترى ضوجتنا lag ولك lag. نفس ما تشوفون يا اصدقائي، هسه هنا أنا مثل هاي الجزرة، شوفوا راح يجون هسه، بس شوفوا هسه القرويين ذولا، شوف هذا هسه جاي يمشي على كيف، شوفوا شوفوا زرع كف جزرة، راح يجون هذا اثنيناتهم يزرعونها هم. بس هاي ليش ما تحفظونها؟ ليش معادينها؟ اجوها، شوف هذا هسه، هذا شوفوا هذا اجالها، خلينا نشوفه ننتظره، شوفوا شوفوا راح ننتظره يحصدها، وهسه يجي هذا يزرعها. يعني كلش حلو، يعني مقسمين الشغل تقسيم كلش حلو يعني، بس ليش ما زرعوها ما ادري. المهم، هسه تقول لي احمد هذا شنو؟ يعني بس جماد، ومنين جمعت الجزر هذا؟ شوفوا، هذا يحطون وراه جزر نفس ما شوفوا شوفوا هذا، شوفوا هذا الجزر، شوفوا هذا، شوفوا اوه هذا. هسه اقول لكم عليه شنو هو. هاي طبعا لما توصل هنا التحديث الجديد صارت شلون شو يسمونها، المقايضة مع القرويين، هم راح تلقون رابط تحميلها بال description. فمثلا اذا نعطيه 19 قمح يعطينا وحدة emerald، واذا نعطيه 16 potato، اول emerald راح اخذها انا، اول emerald. هسه خل اروح اجيب emerald وارجع لكم بسرعة. والله شوفوا، يقول لك هو المثل صدق، الحظ ما يقعد، يعني ايش تريده يطلع ضدك، ما ادري ليش الدنيا متعاكسة وياك. رحت هنا لقيت لي 16 13 potato وبعد لي 3. فشو اسوي هسه؟ الحل ما ادري. ايش لقيت؟ لقيت هذا عندي. سوف اذهب. بس شوفوا هذا ان خذيتن 31 وحدة. ناخذ هذا ونروح ناخذ ال emerald. اول emerald، اول emerald اللي راح اخذها. ولو تدرون تفيد هواي هي، يعني مو كلش هواي تفيد، لان يعني ما اسوي بيها شي. يعني هي الشغلات اللي تفيد هسه بس ال iron وال diamond وذن الشغلات والخشب، يعني ذن الشغلات انتم تعرفونها الثمينة يسمونها احنا، وال lapis والذن الشغلات مال تطوير وهاي. فاروح، تعال يا ال villager، اول emerald ياخذها احمد ليسجل التاريخ. okay، شنو حبيبي؟ شو تريد؟ خوش، ناخذها. هوب، خذيناها، اول emerald انه. yes، emerald، emerald، اوه، emerald، emerald يا شباب، اول emerald انه خذيناها من القرويين. اوه، لا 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 لا، لا تقمز احمد، لا تقمز، لا تقمز، قمز، لا تقمز. هسه شلون نطلع؟ والله يلا خلينا نكسر هاي. فهسه نتجه الى بين. والله جفصة حلوة، والله العظيم جفصة حلوة. هذا بيت ال Enderman. نعم، هذا بيت مصطفى XD، تلقون رابط قناته بال description، روحوا واشتركوا عنده وكتبوا له بالوصف. خلص شحنه. كتبوا له بالوصف احنا من طرف احمد، و yep، يعني ضبطوا ضبطوا يعني. فهذا بيته. انهكنا وتعبنا الارضية، الصوف مالته، هاي ال crafting table، ظني عاديات، اكل عنده عادي. والله الخمطة عنده صير عندنا اثنين emerald. لا لا، خطية خطية. فهسه هذا بيت يعني بيت عادي، وذن نفس الشي، يعني ما سوينا لهن شي بس فرغناهن. فهسه وين نروح؟ هسه ظلن عندنا بال server. ها، اروح يمكن الاخر شي. او تدرون انا ما شوفتكم الحديقة مال محمد. يلا يلا، هسه اشوفكم يا هسه، والله مو مشكلة، هسه اضبطكم. هذا طبعا بيت محمد ال monster، تلقون هم رابط قناته بال description، روحوا شيكوا. هم بيت عادي، السقف وهاي وارضية لافا و yep، يعني مش يعني بس ما يخالف. هنا أنا هاي النافورة سواها، قال اكو نافورة بخاطري، قلت له سويها عادي، هو احنا بس قدنات بال server وسواها. ابو صابر، هنا أنا لقيت ابو صابر ب server نا. يباوع لي، يباوع لي، اوو، يباوع لي، يباوع لي، يباوع لي، يباوع لي، يباوع. هلا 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 هلا. يبقى حجزت هنا، وذاك المشروع ما كان نفس ما قلت لكم. وهنا هذا ما ادري شنو، هذا هذه مال محمد. طبعا الشكل انا سويته له بس، وهو حط الورد جابه وهاي. وهذا ابو صابر مال محمد، بس خلينا ناخذ الحبل منه. طبعا هذا الحبل، تقول لي احمد يا اخي ليش تكذب على المتابعين؟ ترى والله العظيم حرام عليك، والله حرام، والله العظيم حرام. حول game mode وتقول لهم انا هيك وانا هيك. لا يا شباب، وين؟ هيك بمنطقة يم بيتنا كلش كلش، يعني وراها اكو مستنقع وبي سلايم جدا، يعني بعدد ما تتخيله يعني انت، يعني كلش هواي بي عدد السلايم. شوفوا هذا ابو صابر، وجبنا حبل وسوينا هذا ابو صابر مال محمد. اقمز ابو صابر، كفو. اصبر اضبطك، اصبر. ايه، روح. لا، خطأ. ايه، خلاص سويتها صح. شوفوا كفو. هسه شو نسوي؟ نجيب هذا بدال هذا، نسوي شيء. عذرا يا محمد، لا تزعل، لا تزعل، لا تزعل، لا تزعل. بضبطك بضبطك، اصبر. تعال نحطه، اوب، هنا. هسه هذا ربط. بس محمد وين حاط فراشك؟ ها، فوق. خلينا ننام بيت محمد. وان شاء الله راح يصير مشروع هم كلش حلو، اللي هو راح يصير عندنا server ين، راح نسوي بعد server، يعني راح نصور بهذا ال server وبذاك ال server. طبعا بهذا ال server بس انا راح اسوي الشغلات، لان الولد البقية راح يلتهون بذاك ال server يبنون بيه وهاي، فانا ما راح اشارككم، حتى بيت يمكن وما راح ابني. ف yep يا اصدقائي، هاي كانت كل الحلقة. اتمنى بعدني ما مخلص. وايضا هي الحلقة نفس ما تشوفون هذني. والله اقول لك الصراحة، تعلمتها من Last Modded. اكو على ماين كرافت يعني سطلة زبالة حشاكم. هسه مثلا هاي شنو اريد احرقه؟ مثلا اريد احرق، بالضبط اريد احرق هذا الخشب. نشمر الخشب. تسمعون هذا الصوت؟ هذا الصوت منين؟ لو تكسر هاي، خوش، راح تشوف هنا اللافا، وهنا شغل redstone كلش يعني تعب. بس خلينا نكسر هاي. okay، 30 ثانية ويطفى موبايلنا، خلينا نتلاحقك. okay، هنا شوفوا هذا هنا يطيح، وهذا شوفوا ستاكات اي شيء يذبلك. يعني شوفوا هاي هنا ويحرق، وحشاكم يعني سطل زبالة احنا نقول، شوفوا ويحرق ستاكات، اي شيء يحرق لك يعني. ف okay اصدقائي، نصعد شيء وخربنا ابو الشكل، ابو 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 ابو. يلا بالله، ها هو لا صحيح، هو والله كسر هاي وحطها هاي، وجيب هاي حطها، وجيب وهذا. يلا يلا يلا، هو احنا خربنا ابو الشكل. okay، وين للشغل اللي انا سويته؟ مصنع الحجر. الحجر طبعا هذا ما جبته من اي واحد، انا سويته تصميم، حتى انا يعني كله كله انا سويته. شوف نفس ما تشوفون هنا كتبت make احمد game. هنا لا لافا هنا، وهاي الدروج، والله ايش قد جمعنا منه. طبعا مو اوتوماتيكي هذا، لان كل ساعة ناخذ. وهاي هسه نحرق. شوفوا، سمعتوا هذا الصوت؟ هذا كله جاي يتجمع. خلينا نشوف من هنا. والله شوفوا صارت عندنا اثنين، يعني كسرنا. المهم شوف التصميم، حتى هذا سويته التصميم. وهاي شوفوا هاي هنا لافا، لا اقع بيها ويطيح. حظ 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 مستقبلي. هنا الماي وهذا اللافا. و yep، بعدنا شو انه ما شفتكم اياه، خل اتذكر، لا انسى. احمد، check check check. هسه كل شي شوفناكم: المزرعة، بيت محمد، ذاك المشروع ما كامل، هذا بيت علي أسيل، والهليكوبتر وبيت الشجرة شوفتكم اياه، وكله نفس الشيء. ف okay يا اصدقاء، اتمنى عجبكم المقطع. اذا عجبك المقطع اكتب لنا ب like واشترك اذا ما مشترك بالقناة، وتلقون رابط قناة صديقي مصطفى XD ومحمد المونستر، وقناة رابط Last Modded المبدع هم راح تلقونه بال description. بس اصبر، اريد انهي الحلقة بشي حلو. خلونا نروح نصيد سمك. يا اخي ما افكر انا، يا اخي ما افكر. خل اروح اصيد سمك. يلا يا سمكة تعال. ايه خلي، اوه شنو؟ اوه هذا مال شو يسمونه، مال هاي مستنقعات مال الضفادع. خل نشوف بعد. يا الله يا الله، شي حلو. كدوة فدوة كدوة، والله تشفص يا اخي. شنو هاي؟ يلا بعد سمسة سمشة شمشة حمشة اي شي كان، بس خلينا نصيد. يا الله يا الله يا الله، يا رزاق يا رزاق. يلا ايه اجت طقه. ايه خذيتها والله. سبعة عندي، تسعة من هاي وسبعة من هاي، وهاي خمسة. هاي غير اعرف شنو هي، بس قولوا لي هاي بالوصف، يا وصف بالتعليقات شنو هي، فهموني يا اخي شنو هي، ما ادري. بعد وحدة خلها سينمائية على كوننا احنا يعني متسلسفين. ف okay يا اصدقاء، ونكون خلصنا وصلنا المقطع. اتمنى عجبكم المقطع. اذا عجبك المقطع طقنا ب like واشترك اذا ما مشترك، واشتركوا بقناة اصدقائي و Last Modded. و yep، نشروا المقطع بكل مكان بكل مكان بكل مكان. ايه جبتها والله، والله جبته، والله اني صياد يا اخي. ف yep، اتمنى عجبكم المقطع. اذا عجبك المقطع طقنا ب like واشترك اذا ما مشترك. Yep، هاي كل الحلقة. اتمنى تعذرونا عن القطعة الطويلة صارت، و راح نسوي لكم فيديو كلش حلو، vlog، نعم vlog، اول vlog اللي بالقناة. ف yep، احمد من قناة احمد Game 360، نراكم ان شاء الله على خير في الحلقات القادمة. See you later everyone. Peace. Sometimes you gotta stay in. Welcome to my house, baby. Take control now. We can't even slow down. We don't have to go around. Welcome to my house. Play that music too loud. Show me what you do now. We don't have to go. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: サブスクライブ、like、コメント、favorite。